السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الجزء الخامس من الدرس ديال لي فيلتر. الوغ اليوم غنبداو نيتوديو لي فيلتر دو دوزيام اوردر. دونك بوغ لي فيلتر كي سون اون كاسكاد اختاريت انني ندير ليتود غير ديال الفيلتر باس با، وبوغ لي زوطخ راه نفس ليتود، يعني نفس الحاجة، غير لي فورم كانونيك اللي غادي يتبدلوا. دونك غنديرو ليتود ديال هاد الفيلتر، ولي زوطخ راه غديروهم نتوما، راه تقريبا نفس الحاجة. دونك غادي نبداو بهاد الفيلتر باس با اون كاسكاد. دونك اول حاجه غادي نديرو هي اون فا ديتيرميني لا فونكسيون دو ترانسفير ديال هاد الفيلتر هذا، اي ابري اون فا ديتيرميني لي زيليمون دو لا فورم كانونيك. نورمالمون كان خاصني من وراه نطراسي دياغرام دو بود، مي اختاريت انني ندير جوست ليتود ديال لا فونكسيون دو ترانسفير في هاد الفيديو. في فيديو اخر عاد غنديرو لي دياغرام دو بود دو شاك فيلتر. دونك بوغ سولا غنتبعوا واحد لا ميثود. شنو هي؟ غنابليكيو التيوريم دو تيفنا. دونك ضروري خصكم تكونوا عارفين التيوريم دو تيفنا باش نجبدوا لا فونكسيون دو ترانسفير من هذا الفلتر هذا. دونك التيوريم دو تيفنا غنطبقوه اونتر لي بوين ا اي بي. داكوغ. دونك اول حاجه في هذا التيوريم اش كتقول لي؟ خاصني اونلوفي لا شارج. لا شارج بالنسبه ليا هي هذه، يعني اونتر لي بوين ا اي بي. شاش بقى ليا؟ غتبقى ليا هاد لو سيركوي. دونك هنا عندي في او، وهنا غتكون عندي هي او تي اش اونتر لي بوين ا اي بي. مزيان. دونك اول حاجه كنديتيرمينيو ار تي اش. باش نديتيرمينيو ار تي اش خاصنا نكور سيركويتيو هاد لا سورس دو طونسيون. غتبقى ليا ار و سي اي سون اون باراليل. دونك ار تي اش شنو هي؟ راه هي ار اون باراليل مع زد سي، اللي كتساوي ار زد سي سور ار بلس زد سي، اللي غتساوي ليا دونك هي ار سور جي سي اوميغا سور ار بلس 1 سور جي سي اوميغا. دونك فينالمون ار تي اش غادا تساوي ليا هي ار سور 1 بلس جي ار سي اوميغا. انا ديترمينيت ار تي اش. دابا شنو بقى ليا؟ بقى ليا او تي اش. الوغ او تي اش غادي نشوف هنايا، راه كتبان ليا ساهله. انا راه او تي اش غنجبدها غير بالديفيزور دو طونسيون. او تي اش اش غتساوي ليا؟ راه هي في او بالديفيزور دو طونسيون فوا زد سي سور ار بلس زد سي. غنعوضو زد سي بالقيمه ديالها، اش غتبقى ليا؟ هي في او فوا 1 سور جي سي اوميغا سور ار بلس 1 سور جي سي اوميغا. دونك فينالمون او تي اش غتبقى ليا كتساوي هي في او فوا 1 سور 1 بلس جي ار سي اوميغا. دابا ملي جبت او تي اش وجبت ار تي اش، لا تروازيام ايطاب في التيوريم ديال تيفنا كتقول لي غادي ندير او تي اش وغندير ار تي اش وغندير هذيك لا شارج اللي حيدت. دونك لو سيركوي ايكيفالون اش غيولى ليا؟ غيولى ليا على هذا الشكل. لا شارج اللي حيدت راه هي هذه، دونك غادي نرجعها. وهنا شنو غندير؟ غندير الاو تي اش والار تي اش. دونك غتكون عندي واحد الار تي اش هنايا اون سيري ار تي اش، وهنا غتكون عندي او تي اش اي في اس. فوالا. دابا هذا هو السيركو ايكيفالون اللي بقى ليا. دابا كيفاش غنجبد لا فونكسيون دو ترانسفير؟ دابا راه سي سامبل. غنجبد لا غولاسيون ما بين في اس و او تي اش. لا غولاسيون بيناتهم سي لو ديفيزور دو طونسيون. دونك غتبقى ليا هنا في اس كتساوي هي او تي اش بالديفيزور دو طونسيون فوا زد سي سور ار تي اش بلس ار بلس زد سي. دونك هذا هو الديفيزور دو طونسيون. غادي نعوضو. دونك او تي اش شحال خرج ليا؟ راه هي في او فوا 1 سور جي ار سور 1 بلس جي ار سي اوميغا فوا زد سي. زد سي هي 1 سور جي سي اوميغا سور ار تي اش. ار تي اش هي ار سور 1 بلس جي ار سي اوميغا بلس ار بلس زد سي 1 سور جي سي اوميغا. دونك ها هي في اس سور في او. دونك في او غنجيبوها لتحت، راه هذه هي لا فونكسيون دو ترانسفير اللي كنقلبوا عليها. اش دو جي اوميغا كتساوي في اس سور في او كتساوي. دونك هنا غادي نوحدوا المقامات بجي سي اوميغا. اش غتبقى ليا؟ غتبقى ليا هي 1 سور. دونك فينالمون
h de j oméga اللي كنقلبوا عليها la fonction de transfert هي 1 sur 1 plus عندي هنا جي ار سي اوميغا plus جي ار سي اوميغا plus جي ار سي اوميغا هي 3 جي ار سي اوميغا plus جي ار سي اوميغا لو تو او كاري. مزيان. دونك هذه هي لا فونكسيون دو ترانسفير اللي بقات ليا في الاخر. دابا شنو خاصني ندير؟ خاصني ديتيرميني لي زيليمون دو لا فورم كانونيك. دونك اول حاجه بعدا خاصني نعرف شنو هي هاد لا فورم كانونيك. الوغ لا فورم كانونيك دان فيلتر باس با دوزيام اوردر اون كاسكاد هي هاد. دونك اش دو جي اوميغا كتساوي ك sur 1 plus 2m j oméga sur oméga 0 plus j oméga sur oméga 0 le tout carré. donc هذه هي لا فورم كانونيك. شحال عندي من اليمون هنايا؟ عندي ك اللي هو الكان، وعندي اوميغا 0 اللي هي البولساسيون بروبر، وعندي ام اللي هو بارامتر جديد بالنسبه لنا اللي كيتسمى الفاكتور دامورتيسمون. هذا الفاكتور دامورتيسمون كيبان غير في لي سيستيم دو دوزيام اوردر، ما كيكونش في البريمير اوردر. دابا خاصني نحدد هاد لي 3 بارامتر من خلال بار ايدونتيفيكاسيون ما بين هاد لا فونكسيون دو ترانسفير اللي خرجت ليا وما بين لا فورم كانونيك ديال هاد الفلتر. دونك اول حاجه عندي هنا 1 بلس شي حاجه في جي اوميغا وشي حاجه في جي اوميغا او كاري، 1 بلس شي حاجه في جي اوميغا وشي حاجه في جي اوميغا او كاري. مزيان. دونك ك شحال بقات كتساوي؟ ك غتكون كتساوي 1. شنو غنجبدو تاليها؟ اوميغا 0. انا عندي هنايا جي اوميغا سير اوميغا 0 يعني شي حاجه مضروبه في جي اوميغا او كاري راه هي 1 سير اوميغا 0. دونك 1 سير اوميغا 0 او كاري راه هي ار سي او كاري. دونك اوميغا 0 راه هي 1 سير ار سي. اي ام دونك انا عندي شنو؟ عندي 2 ام سور اوميغا 0 هي 3 ار سي. دونك 2 ام سور اوميغا 0. دونك من هنا 2 ام سور اوميغا 0 هي اللي بقات في جي اوميغا، وهنا اللي عندي في جي اوميغا هي 3 ار سي. دونك هذه كتساوي 3 ار سي. الوغ ام اش غتساوي؟ هي 3 ار سي اوميغا 0 3 ار سي اوميغا 0 sur 2. Alors m غتبقى ليا هي 3 sur 2. donc finalement جبدنا k جبدنا اوميغا 0 وجبدنا m. donc جبدنا les paramètres ou bien les éléments de la forme canonique. Alors, pour les autres filtres, passe-haut et passe-bande, deuxième ordre, qui sont en cascade, donc غديروا نفس العملية. Le filtre passe haut, donc عندنا CR, on va déterminer VS sur VE, donc vous allez déterminer VS sur VE, et après déterminer les éléments de la forme canonique. Donc pour cela, خصني نعطيكم la forme canonique, donc راه هي هذه. La différence c'est que كتزاد الفوق J oméga sur oméga 0 le tout au carré. Donc vers la fin, خاصكم تلقاو K égale à 1, oméga 0 égale à 1 sur RC et M égale à 3 sur 2. Donc هادشي ما تنساوش باننا خدينا بعين الاعتبار بان هاد R راه هي نفسها اللي هنا و C هي نفسها اللي هنا، حيت كاين دي كا كتكون هنا C1 R1 C2 R2. Donc pour le filtre passe-bande, donc عندنا circuit RC CR, donc même chose, خدينا R et CC. Donc on va déterminer VS sur VE et on va déterminer les éléments de la forme canonique. Donc pour cela, la forme canonique هي هذه. Donc كتزاد عندنا الفوق 2m fois J oméga sur oméga 0 avec M قلنا هي اولا هو الفاكتور d'amortissement. Donc في هذا الفلتر باس بوند خاصكم تلقاو K égale à 1 sur 3, oméga 0 1 sur RC et M égale à 3 sur 2. D'accord. Donc là خدينا بعين الاعتبار بان لي ريزيستانس كيتساووا et les condensateurs كيتساووا. Alors maintenant غادي ندوزو للفلتر دوزيام اوردر، ولكن هاد المره ار ال سي يعني ا باز ديال لي زيليمون ار ال اي سي. غنبداو بالفلتر باس با و بور لي زوتر فيلتر راه تقريبا لا ميم شوز، يعني راه كتبدل غير لا فورم كانونيك وكيفاش كديتيرميني لي زيليمون ديالها. دونك هنايا راه سي سامبل، باش نديتيرميني في اس سور في او ما غندير لا تيفنا لا حتى شي حاجه. عندي ان ديفيزور دو طونسيون كي اي سامبل. الوغ VS diviseur de tension va être égal à quoi? VS غتساوي هي VE fois ZC
ياك هذا هو الديفيزور دو طونسيون sur ZC plus ZL plus R. Donc VS sur VE اللي كنقلب عليها اش غتساوي هي 1 sur JC اوميغا sur 1 sur JC اوميغا plus JL اوميغا plus R. ما تنساوش انا علاش كنقلب على ان في الدينوميراتور يعني لتحت تبقى عندي 1 بلس شي حاجه. دونك هنايا راه باينه القضيه غادي واحد المقامات بالجي سي اوميغا وغادي نختزل جي سي اوميغا مع جي سي اوميغا. مزيان دونك هذه هي لا فونكسيون دو ترانسفير. مزيان لا فورم كانونيك ديال الفلتر باس با دوزيام اوردر راه بحال سوا في اون كاسكاد سوا في الار ال سي. دونك راه كتبقى نفسها لا فورم كانونيك توجور راه هي ك sur 1 plus 2m j oméga sur oméga 0 plus j oméga sur oméga 0 le tout carré. مزيان دابا بار ايدونتيفيكاسيون شنو غادي غنلقاو باول حاجه بان ك كتساوي 1. ثاني حاجه غنشوفوا اوميغا 0 دونك عندي جي اوميغا او كاري دونك 1 sur اوميغا 0 او كاري راه هي ال سي 1 sur اوميغا 0 au carré راه هي ال سي. دونك اوميغا 0 غتساوي 1 على راسين دو ال سي. دابا غنجبدو ام عندي 2 ام سور اوميغا 0 اش كتساوي راه هي ار سي. دونك علاش حيت عندي جي اوميغا بقات لي ار سي دونك هنا عندي جي اوميغا بقات لي 2 ام سور اوميغا 0 هذه كتساوي ار سي. دونك ام غتساوي هي ار سي اوميغا 0 sur 2. غنعوضو اوميغا 0 بالقيمه ديالها اش غتبقى ليا هي ار سي sur 2 لا راسين دو ال سي. دونك فينالمون اش غتبقى ليا ام غتبقى ليا هي ار sur 2 لا راسين دو سي sur ال. فوالا دونك انا لقيت ام لقيت اوميغا 0 ولقيت ك. Alors, pour le passe-haut RLC, c'est la même chose. Yani, on va déterminer VS sur VE بنفس la méthode, donc c'est simple. Et on va finalement une forme canonique, ou bien on va la fonction de transfert, on va dérouler l'identification à la forme canonique qui est هذه, وخاصنا نلقاو les éléments k égale à 1, oméga 0 égale à 1 sur racine LC, m égale à r sur 2, la racine de c sur l.